داكشي العام سيدي، البنان، اللوز، الكركاع. ما كنهضركش انا على وحده معواقه ولا وحده حوله. أوراق. ماشي خارط وحده حوله، وحده سمكه، وحده زيزونه. كنتخيل وحده زيزونه. دابا انت زيزونه تخرطها ياك؟ وانت بارك ياك؟ هانيه، انت خارق، هانيه، ما عندكش مشكل. عنديش مشكل صراحه. زيزونه هانيه. طمكا زيزونه. شوف، اي وحده عندها في الشلوق مرحبا، ما يكونش ها ليدي بوي. اي فشلوق مرحبا. اي في الشلوق مرحبا. واخا يكون فيه السردين. وانت دايزه. واخا يكون فيه السردين، واخا يكون فيه واحد الكروفيت ضاربه، هانيه. لا، تكون نقية ضروري. انا كنهضر على الشكل، حيت الشكل ديك الشيء ديال الله، حنا ما ما كنعيبوش عندكش على مشكل خلقة في الله. الشكل كيف ما بغات تكون. حنا ما كنعيبوش على خلقة الله. كيف ما بغات تكون تخرطها. خويا راه كتلقى وحده عروبيه ومزوجه بعروبي ودايره بحال سميتها طامو، هو سميتو دا احمد، وعرفتي اش كيديروا للكوا ونهار وما طال ما كاينه. واش دخلت بدا احمد وطامو في الهضره؟ حنا كنهضروا لك على حاجة أخرى. زعما راه تا هما راه ما فهمتي، تا هما من حقهم انهم يتمتعوا. دابا شي وحده ما كتمشيش في كرسي متحرك تخرطها، هانيه. خويا لقينا كنديروا ليها. واش في راسك انا لايح فيديو كنخرط بالقبز، داير القبز في يديك وكنخرط وانا بالقبز ديالي مقطع لي ال biceps اليسريه، وشاد شاد هكا، شاد هكا، شاد التليفون وداير وحق الرب. دابا نصيفطو لك في واتساب، دابا نصيفطو لك في واتساب، وكان عندي جوج تليفونات والله حتى نصيفطو لك في واتساب. يد ما خداماش ولكن الموتور خدام. اشوف ما كاينش الضحك اخي. اصحى لي. كروسه صاحبي، وحده في كروسه تخرطها. خويا لا كاين لا ما حقاتي يتمتع مالك بصحتها. بصحتها اخي. وحده في كروسه تزلاب بوفي 20 سنتيم تبرع ليا مع راسها بصحتها وراحتها اخويا هشام. اي شوف، انا بالنسبة لي عندي واحد الثقافة، اي مراة في هذا العالم من حقها انها تتمتع كيف ما كان الشكل ديالها، quel que soit. ولكن انت تعطي راسك لاي وحده عادي. اخويا الا عجبتني ماشي انا. ما عندكش حدود، انت ما عندكش حدود في هانيه، كيف ما بغات تكون عادي. حدود. انا ذاك النهار كنت مريح في البحر، وحده كدير الماساج عندها 50 عام ولا ما عرفت 51 عام، جات ريحات حدايا دايرة واحد العكيكر ودايره واحد الشنيتفات كتبان تخي، كتبان فيها واحد الانوثة زوينة، غير هي شوية بديت طحنت. تغموض. فين طحنتيها؟ في البحر؟ ماشي في البحر، داتني عند البرشوش ديالها. كدهن، كدير الماساج. هي كدير الماساج في البحر. ايه. فهمتيني normalement. وانا جات ريحات حدايا قلت لي واش بغيتي ماساج؟ قلت لها لا. صافي بقات جالسة حدايا انا كنتوشي فيها في خاضها كذا. انت اللي داير لها الماساج. صافي سخنات قلت لها شنو بان لك شي ولا شي. وتنعس مع وحده كدير الماساج؟ بصحاب الماساج راه كينعسوا مع كلشي، ما خاصكش تنعس مع صحاب الماساج اصاحبي. خويا هي بغات اخويا، عندها 51 عام راه واقيلا. راه كيكون فيهم المرضى صاحبي، صحاب الماساج يعطيهم التيساع صاحبي. شحال من واحد في النهار. مرا كبيرة راه فهمتي، نقية ومرا كبيرة وبعقل، عندها 51 عام. نقية؟ انت طبيب، انت gynécologue، انت قلبتي لها في شلوقها باش عرفتيها نقية؟ على دابا المرض كيبان بالنقا ولا كيبان بالتحاليل؟ cute و cute، نقية و cute، واحد الوجيه عندها ريش ويرفه مسكينه، والله حتى زويونه قسما بالله الا زويونه. باين على شي بزاز الكلبة هو هادي لا وين. لا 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 والله جات زيزلاتها صغيورين وفهمتيني، وفورما مزيان، ما عندهاش الكرش، محافظة. راه الطاي صحاب لك هنا التايلانديات كيضربوا لك مسمنوا البغرير. خليني من exception، حنا كنهضروا اصاحبي على الاغلبية ديال التايلانديات. واخويا الساطا من حقها. دابا وليت فيما كندوز حدا البحر كدير ليا. فيما ندوز من حدا في البحر كتلقاني مع دريه وحده اخرى وكدير ليا ماشي زعما. وكدير لها انت هكا. انا كندير لها. راه عندي بزاف د القصص اخويا هشام، راه كنت كنستريمي الصاد، راك والله كرام والله شحال من حاجة نعاودها. ما عرفتش علاش ما كيجيونيش هاد الافكار ملي كنبغي ندير فيديوهات، راه عندي شحال د القصص، هادشي كيجيني ملي كندير live. شنو هي؟ اقود plan درتيه في هذا الخريط وما تنسالك شي حاجة اللي غريبة. شي حاجة غريبة ولا اقود وحده؟ شي حاجة اللي غريبه، شي حاجة d'exception، شنو؟ déjà عاودت في يوتيوب، الاوكرانية اللي نقزات لي من السرجم. نقزات لكم الشرجم؟ شحال من étage؟ ها الاول. وعلاش نقزات لك من الشرجم؟ خرتها مزكه. حطيتو في يوتيوب العام اللي فات. دابا تخيل مع واحد الاوكرانيه، عرفتي كي دايرة؟ خايب من الاولى، هي واعرة في وجهها ولكن فورمتها body builder. عرفتي واحد ال mollet قداش قد راس و body builder الصاد، واحد الفخاد body building والكرش وال biceps، ولكن ما فهمتيني. ضربتي لها في خرزتها ولا كيفاش؟ مالها نقزات من الاول؟ وانا نشرح لك شنو وقع. دابا السيدة كنت في بالي وكنت خرجت من ال boîte وغادي لداك 7-Eleven ديالهم، واخد فهمتي قرعه الماء اللعيبة شي قود في حالاتي، فين تبان ليا وانا درت واحد ال geste اللي normalement ما كنديروش. يلا جات تخلص فهمتيني داكشي ديالها اللي خدات، وانا نقول لها it's okay، it's okay، I pay، وانا نزرب عليها درت la carte، وتقول لي، قالت لي why you do this، I can pay myself. قلت لها ماشي مشكل، قلت لها منها فهمتينا let's know each other، يلا نتعرفوا على بعضياتنا. قالت لي okay. صافي جلسنا على برا كنضرب انا في الموناضه ديالي اللعيبات، كنهضروا اتاوي شنو كديري؟ قالت لي انا راه athlète، انا راه كندير كن compéter في اوكرانيا واللعيبات هذا وجيت جاي vacances هنايا. قلت لها okay. قالت لي راني ما ناعساش اليوم، راه je suis très fatiguée. قلت لها فين بغيتي نتحركوا؟ قالت لي ما عنديش مشكل. قلت لها نمشيو للدار؟ قالت لي مرحبا ماشي مشكل. صافي مشينا للدار بحال هكاك، ويدير لي واحد التعنكيشه ديال الخرا، انا باغي ندير وهي كتقول لي ماشي دابا حتى الغدا. وانا خويا فيا الجعاره، انا ديك الساعة فيا الجعاره، خصني نخشي. هي ما بغاتش، تقلبات قالت لي بغيت الناس راني ما ناعساش، وانا نوضها صحة. شنو قالت لي؟ قالت لي غنعطيك 10 minutes. قلت لها كيفاش 10 minutes؟ قالت لي غنعطيك 10 minutes، الا فتيها فهمتي غنضون الناس. صافي عطاتني 10 minutes. انا ديك الساعة انا 10 minutes يلاه كنبدا نسخن. قالت لي شنو ما غتجيبوش؟ قلت لها لا، قلت لها لا باقي. قالت لي شوف انا ما قلت لي انا vraiment، قالت لي غدا ندير معاك اللي بغيتي. قلت لي انا je suis fatiguée وضربه صافي واحد خليها تنعس حتى الغدا. انا ضربه واحد الدواء وكذا وهذا. صافي هي تكور، صافي انا تكورت بحال هكايا. شنو غيوقع المشكل؟ واحد البيرده ماشي ديالي، ديال واحد الدريه، كانت محطوطة في هذا شنو سميتو داك table de nuit ولا شنو سميتو داك ال chaise de nuit، المهم محطوطة حدا côté. فوق ال coiffeuse. انا غنوض نمشي للطواليت، غنوض نمشي للطواليت، غطيح البيره غتكفح في الارض. ملي غتكفح في الارض هي غتفيق وغتبدا تعربط ليا في البيت: What the fuck is this؟ Why you wake me up؟ I told you I don't take my medication. كتغوت ليا في البيت مع 5 الصباح، اب وحده اب وحده. قلت ماشي مشكل. قالت لي دابا غديني في حالي l'hôtel ديالي. قلت لها ريح يلا بن على الشيطان. قالت لي لا. قلت لها واخا ما عليناش. قلت لها بلاتي انا صبر ندير les lentilles، حيت انا كنحيد les lentilles ملي كنبغي الناس كنشوفش. مشيت للطواليت، مشيت للطواليت درت les lentilles ديالي، كنخرج ما كنلقاهاش، ما كنلقاهاش من الاولي، ما كنلقاهاش، بحال مطارتي بحال تبخرات، والباب مسدود، السوارت عندي، حيت انا ملي كندخل شي وحده كنسد الباب بالساروت وكنديرو تحت ولاش الناموسيه. تسد عليها بالساروت؟ بغات تمشي تقود. تخاف تهز لك شي حاجه. انا ما كنثيقش اخويا، انا الثقة ما كاينش، الثقة ما كاينش، الثقة في انا انت كتمشي مع اي وحده خاصك تعرف معها من غادي. يا صاحبي ملي كان الصوت راه كيبقى يهرب لك عمر اصاحبي. كيفاش الصوت كيبقى يهرب ليا؟ اه كيبقى يهرب الصوت. دابا مزيان؟ اه. وتصنت ليا. عرفتي الصاد تخلعت، مشيت دقيت على واحد عشيري حيت هو في ال chambre à côté، قلت له الصاد الدريه طارت، الدريه ما كايناش. قال لي او، قلت له خويا راه شي شبح هذا ولا شي حاجه، الجنون، عرفتي ما كايناش اصاحبي السيدة دار الباب. بقى لي option وحده، كنقول راه واقيلا نقزات من الشرجم. باش غنعرفها نقزات من الشرجم؟ اختنا في راسك مشات قلوانيه ولابسه التيشيرت ديالي، التيشيرت ديالي ديال ليكرز الابيض اللي جيبوه انا مع من المغرب، عزيز عليا كنتريني به، oversize، داتو ليا وما لابسه والو. بقى فيك هذا المشكل قدو قداش ملي ما وقع والو، خاصك تحمد الله. انت كتهضر على تيشيرت. والله. والله العظيم ديك ال conversation راه باقا عندي مسكرينيه في شي قنت. صيفط لها message، قلت لها واش نقزتي من الشرجم؟ قالت لي اه. قلت لي حيت انت يا حيوان. راه عندها الصح، راك حيوان، راه ما كذبتش عليك نيرمين. الله يكبر بك نيرمين، الله يحفظك. يا تيشيرت ديالي راه داك جاني cadeau. قلت لي وانت influenceur ما عندكش باش تشري التيشيرت. وراه عندها الصح. انت شنو واقع؟ كيقول عطاني التيشيرت. انا مبلوكي يا اخويا. كنت عرفتي كانت جات القصة امجد، قصة طرات لي انايا مع شي وحده، الحماقة تسطيها 10 minutes في وعلاش انت الغوات. وعلاش انت فاش كتك عيانه وكذا وهادي وعطاتك 10 minutes pointées وصافي، رجع وتكا وعنقها ونعس، والصباح خرط مع تا الله غد ليه وخرط مع راسك. انايا ها. الطواليت طاحت البيره وهي تفيق.